فقراء ان شاء الله يا ربي. واليوم من الكابتن عرفنا على الكل اللي عندك. عندي هذا مسحب دجاج، انا طبعا وياكم شيف ميثم شرقي. من انا الريحة مالته عطت. وهذا مسحب دجاج. اكيد الفنانة متبله متبله. عشواي منو؟ عادل. عادل شنو حلمك؟ حلم ماكو. ليش حلم ماكو؟ مو تشتغل هنا؟ تشتغل هنا لو ما يشتغل هنا؟ والله على الراس نشتغل هنا. بعد شنو الحلم ما عندك؟ المفروض عندك حلم. هسه انت جاي تجمع فلوس، يعني جاي تجمع فلوس؟ لا. مستحيل. يا ابو علي، يا ابو علي، كل المالات. مالاتك كم ابو علي؟ ايه ايه. كم مليون صارت عندك لحد الان؟ قد التمه. قد التمه؟ ايه. بالعافية، الله يرزقك وعاش ايدك على الاكل المسحب. حلو. هذا شغل كله شغل مسحب دجاج عندنا، وهذا الاجنحة موجودة ونتبلها احنا، يعني قبل يوم قبل ساعات نتبل الاجنحة ونتبل.